السلام عليكم. اليوم ان شاء الله عندنا فطائر بالكريم باتيسير والشوكولات. عندنا 500 غرام ديال الفوراس، عندنا 200 غرام ديال الفينو، عندنا ملعقه ديال الملحه، عندنا معلقه ديال الخميره، عندنا كما قلنا معلقه ديال السنيده، عندنا معلقه ديال السنيده، عندنا غنديروا فيها شويه معلقه ديال الخل صغيره ومعلقه ديال الزيت كبيره، وغادي نديروا ان شاء الله نجمعوا هادشي كلشي بالماء ونحطوا العجينه ترتاح لينا ونصاوبوا الكريم باتيسير كما مولفين نصاوبوه كالمعتاد. كما غتشوفوا معنا العجينه دابا غنعجنوها بالماء دافي ونحطوها ترتاح لينا. غادي يجيو الفطائر ديال الكريم باتيسير زوينين، جربوهم غيكونوا اقتصاديين، حيت انا كنعطيكم داكشي ديال الاقتصاد من مطبخ الاقتصاد. هذا مطبخ اسراء ديال الاقتصاد، كلشي ياكل كما كنقول لكم ديما في الفيديوهات. حنا العجينه ديالنا بعد ما ارتاحت لينا هي هذه هي، غنقولوا على بركه الله ان شاء الله. لحت لكم المالح، ودابا هذا فيديو ديال الحلو، لحت لكم الفيديو ديال المالح، وهذا فيديو ان شاء الله ديال الفطائر حلوين. حيت لي وعدتكم غندير لكم، درت لكم منهم جوج حلو ومالح. دابا المالح لحتو لكم البارح، وهذا ان شاء الله ديال الحلو. ها هو بعد ما كورنا العجينه ديالنا حنا بدينا غنورقوا فيها على شكل مسيمنات بحال هكايا كما غتشوفوا معنا، غنديرهم على شكل مسيمنات. ها هو بعد ما غنسمنوا العجينه الكميه اللي عندنا كامله غنرجعوا معكم ان شاء الله. بعد ما قلنا غنصاوبوا الكريم باتيسير، غنديروا نص لتر ديال الحليب مع 2 معالق ديال الكريم باتيسير والسنيده على حسب الذوق. اللي بغى الحلاوه غير الحلاوه ديال الكريم عاديه، اللي ما بغاش كينقص الحلاوه. وغنديروه نهرسوا ليه النكهه ديالته بعصير ديال الحامض، غادي يجي غزال ونحطوه تيبرد لينا تماما. ونورقوا المسمنيه بحال هكا على شكل مسمنيه عاديه، ونقطعوها بحال هكا على 4 كما شفتوا معنا، وغنبداو نعمروا فيها الكريم باتيسير ديالنا كما قلت لكم. والشوكولات غير الشوكولاته بيبي شوكولا او شوكولا ديال 4 دريال كنقطعوه. وغنحطوا الكميه دي تقريبا معلقه ديال الكريم باتيسير كما شفتوا معنا على هذا الشكل. نحطوا فوق منها شويه ديال الشوكولات، وغادي نسدوها على شكل مسمنيه مثلثه بحال هكايا، بحال هذا الشكل هذا. انا غنصاوب معكم وتتشوفوه الطريقه مفهومه وسهله كلشي غادي يصاوبوه سهله ورخيصه، مكتبغيش تكلفه كثيره ما فيها حتى شي حاجه. ثم تبعوا معنا الفيديو حتى الاخير، غادي يجيكم ساهل. غادي تزينوا الطبيله ديال الفطور ديالكم بارخص ما كاين. هانتوما ها هو بعد ما كملنا غندهنوه بشويه اصفر البيض مع شويه ديال الحليب او الخل، وندخلهم الفران يطيبوا، ونرشوهم باش ما بغيناش نرشوهم غنخليهم عاديين بحال هكايا. هانتوما هم